L'histoire درويشن ولاو في الحشون حضار، شي مات وشي مازال، يا ربي طول العمار. دنيا ما يدوم الحال، ما تنساوش غير الجار، والحمرا toujours في البال، نصورها يا علي يا ستار، نصورها يا علي يا ستار. الله يرحمو الحاج مكوار، ناس الجيل التسعينات، الدودي وبوجمعة، Champions League وبطولات، يوم ماشي بالشلعة، في ال niveau ماشي هوات، في دار ماشي سلعة، فينا تفكر اللي فات، من عين تنزل دمعة، يا الحمرا اللي عليها غني، فكينا تفرحنا، بغا ابويا بغا جدي، 75 سنة وان شاء الله يبغيها ولدي، عمرها ما يفنى، هي اللي تجري في دمي، يا والو فرحنا، لا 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 لا. انا في هذه السنة 7 سنين وحنا كنسيروا تسير هاوي، دا معنا لقب ولكن ما كافيش هذاك اللقب، لان جمهور الوداد البيضاوي متعطش كل سنة اللقب، وهذا اللقب ديال السنة كنا محتاجينه حنا بالذات، حنا كوداديين، à part لا جمعيات لا اطرات لا والو، الناس ديال الوداد كاملين باغيين هذا اللقب هذا، وحشومه هذا الشيء يكون في فريق الوداد البيضاوي. حنا ماشي حنا كن ضدو ولا مع عمرو ولا مع زيد، حنا وداديين كنحبوا فريق الوداد البيضاوي، لان فريق الوداد البيضاوي عنده تاريخ، وتاريخ الوداد البيضاوي كبير بزاف، وكنتمناو من هذا الرئيس هذا الا ما كانش قد المسؤوليه، وراه باين لنا بان المسؤولية هذه العام هذه كبيرة عليه الوداد. بركه، راه عيينا وتسخرنا، وخصوصا هذه السنة هذه، خصوصا هذه السنة هذه اللي كنا كنترجاو الله، كنترجاو بزاف في هذا الرئيس، ولكن لا اله الا الله وديما وداد. شوف علاش ما كنهزو، ما كنهزو وما كنهزو، ما كنخربو ما والو، ما كنشوف الهضرة كنقولو نسمعو صوتنا وغنمشيو في حالاتنا، الكلام مالو صورت اخويا. شي اللي كاين الدراري. صورت. ان شاء الله. ترى كيصورك. ان شاء الله. كرمكو هضر السكاع اللي معاه كاملين. تبارك الله. خاص نهضر مع محسن. كنشكروا كل شيء، المرة القادمة ان شاء الله.